السلام عليكم البنات والمتتبعين الزوينين الاوفياء، تحياتي لكم كاملين. دخلوا تشوفوا هانتوما العسل اللي صاوبت. دابا كنكمل العسل وداكشي اللي صاوبت لخوتي وخواتاتي ديال العائلة وداكشي. هانتوما ها القرعة، انا باقا كنصاوب كنهبط، ها هي هانتوما ها القرعة، راه الليمون ديالها باش كنصاوب انا العسل ديال الليمون. هانتوما خوتي العسل ديال الليمون، هانتوما هذا اللي طيبتها هو ها واحد اللي طيبت، هانتوما كتشوفوا فيه. باقا كنوجد لخوتي وخواتاتي، باقا كنوجد لهم ما كملتش. ها العسل تهزيه ثقيل، شوفوا هانتوما شوفوا كي داير، بغات تحلفوا عليه بانه عسل ديال، تحلفوا عليه تقولوا عسل حر، هو ديال ديري به سميتو، ديري به شي يقوليه، ديري به هذا سميتو، ديري به بريوات، ديري به البغرير. يعني حنا الناس اللي على قد حالنا. هانتوما ها هو شتي، شوفوا كي داير، شوف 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 كي غادي خيط، تحلفوا عليه. ها شتي ها، وباقا كنصاوب، باقا ما ساليتش كاع البنات خوتي وبنات خالتي كلشي كيعطيني كنصاوب لهم انا العسل. هانتوما شوفوا كنكبوه على الدواس، هو راه غادي نهزوها هكاك بالكاميرا نبقى نكبها. هانتوما شوف ها، تقولوا اختكم بشرى ماشي حادقه غير، هانتوما انا كنوريكم، تقولوا بشرى ماشي حادقه او شي حاجة، بشرى خدامه كتعاون مع العائلة وكتصاوب لهم. عطاوني صيفطوا لي الليمون وصيفطوا لي المسائل وكندير لهم العسل ديال الليمون، ما نقول لكمش عليه كيجي كحمق، ومنها كتاكلوا نيت الفيتامينات المزيانه. ايوا انا صاوبت الاولاني وباقي غادي ندير الثاني. وما تنساوش اخوتي ال like وال partage وشجعونا في قناتنا، الله يحفظكم الله ينوركم. ايوا ما تنخسرش الخاطر لخوتي وخواتاتي، يعني خوتي البنات وخوتي الولاد كلشي كنصاوبوا لهم انا. ها نتوما تقولوا القراعي ما كاينش، ها انت القراعي كل وحده بهذيك.